تكلم. شكرا لك عبيد. يمكن خارجين في نفذوا مسيره احتجاجية دعينا لها في الحركة ديال 20 فبراير، تعرضنا للمنع وهاجموني مجموعة ديال عناصر ديال الشرطة لباس مدني. ضربني واحد فيهم بالعصا ديال الفاس الراسي، وقع لي نزيف، المهم اعتقلوني، داونا في الصافيت حتى لبرا ديال المدينة، شدونا شي ساعة حتى 40 دقيقة، مبغاوش يعيطوا l'ambulance. في الاخر فاش خداو الاسماء ديالنا، وداكشي، جاو عيطوا لطوموبيل اخرى ديال البوليس حتى هي داتنا حتى للشارع فين ما وصلوناش، ما عيطوش l'ambulance وما وصلوناش للسبيطار، حطونا في الشارع عام صافي. شنو من اطار خرجتوا انتم؟ حركة 20 فبراير. قول لي واش هاد الاجتهادات المحلية ولا هذا وطنية، يعني خطه وطنية هاد الناس كلهم؟ هو اليوم راه كاينه، كان اليوم مبرمج تقريبا تزيد من 40 مسيره على المستوى الوطني ديال حركة 20 فبراير. وانا راه يعني في الموقع ديال كلميم تعرضنا للقمع والتنكيل والاعتقالات، لدرجة انهم استعملوا يعني الهراوات ديال الفاس، ماشي هذاك المطراك ولا شي كيسموها هذيك العصا الكحله، استعملوا الفاس، العصا ديال الفاس. حاليا راه المهم سواني راه تعالجت وتعطاتني شهادة طبية.